تعال شوف تجهيزات الشوكولاتة في رمضان، وخصوصا الشوكولاتة تبعت القطايف. طبعا هذا الصنف اللي ورجيتكم اياه على الفيديو اول صنف، هاي شوكولاتة ايطالية جبناها جديد، وبعز البرد القوام تبعها طري والمذاق والطعم رهيب. شوف القوام تبعها ما شاء الله، لانه اغلب انواع الشوكولاتة بتجمد قاعدة، فاحنا بنجيب الانواع الشوكولاتة الطريه اللي بتزبط مع الحلويات والقطايف. تعال نفرجيهم الشوكولاتة الايطالية اللي انطلبت من عندنا كتير، اللي هي الشوكولاتة ال dark، الشوكولاتة ال dark الدهن. هاي الشوكولاتة السكر تبعها قليل، الحلاوة تبعتها قليله، وطعمها كتير طيب. طبعا جامدة هي، هاي من النوع لانها dark وغامقه بتيجي بتجمد شوي في البرودة، بس اجمالا بضل في طراوه في القوام. شوفوا ها طرية هاي ال dark. طبعا الكاميرا مبينة انها بنيه، هي على غماقه، اغمق من الشوكولاتة اللي قبليها الايطالية. هاي التشكيلات الجديدة اللي بورجيكم اياها. بننتقل للسطل اللي بعديه. تعال بالله هون عبود غلبك. هاي التشيز كيك اللي انطلبت من عندنا كتير، طعمها ومذاقها كتير رائع. طبعا التشيز كيك هذا الصنف الجديد وازكى صنف تشيز كيك جبناه بمحل اغا النمر. وهاي زبدة الفول السوداني اللي فوق هون، زبدة الفول السوداني. هاي زبدة الفول السوداني رهيبة، هاي طعمها طيب كتير للحلويات، للسندويشات، لكتير أصناف باخدوها المطابخ. وموجود عندنا كمان الصنف الرائع والرهيب ومن أجود الأصناف، صنف البوزة العربية. صنف البوزة العربية وصلنا جديد، طعمها ومذاقها كتير رائع، وطبعا الزبون عندنا ما بيشتري إشي قبل ما يدوق. هاي الأصناف الجديدة ضفناها عشان نعطيكم فكرة عنها. تعال فرجيهم بالله هون ال pistachio الإيطالية. هاي pistachio الإيطالية أقل حلاوة من حلاوة ال pistachio التجارية الموجودة بالسوق. طبعا عندي أكثر من نوع pistachio، في عندي ال pistachio هاي السطل الأسود، أيوة هاي ال pistachio، وفي عندنا ال pistachio هذا النوع، هذا النوع اللي معتمدينه من زمان وبنشتغل فيه، كمان طعمه كتير طيب. وموجودة عندنا الشوكولاتة الكريمية اللي مرتبة، سعرها ممتاز وطعمها طيب. طبعا هاي الشوكولاتة الكريمية اللي احنا بنبيعها بالعادة من اطيب انواع الشوكولاتة، والطراوة تبعتها مرتبة وبتتناسب مع جميع الحلويات. هاي الشوكولاتة المدرجة زائد الإيطالية اللي ورجيتكم إياها. وبنتقل معكم هون للفريرو روشيه، الشوكولاتة بالبندق، فيها كسر بندق معها، طعمها كتير طيب، بنصح الكل يجربها. طبعا هذا فيديو سريع عشان نورجيكم اصناف الشوكولاتة الواسعة اللي امناها بمحل اغا النمر لحشوات القطايف للحلويات بشكل عام. عشان تجربوا الشوكولاتات اللي ورجيناكم اياها وانواع لسه رح تجينا، لا تنسوا تزورونا بمحل اغا النمر بطبربور مقابل تايم مول بالضبط. لا تنسوا تزورونا ويعطيكم الف عافية.